يعد النمس من الحيوانات المحمية بقوة طبيعية تمكنه من التصدي للأفاعي السامة، فسم الأفعى لا يؤثر عليه بنفس القدرة التي يؤثر بها على غيره من الكائنات، مما يجعله مفترسا جريئا في مواجهتها. يعكس ذلك إعجاز الطبيعة وتوازنها، حيث أنعم الله على بعض الكائنات براعة ومناعة تعينها على البقاء والتصدي للمخاطر. نسأل الله أن يحفظنا ويكفينا شرور الحياة، ويجعل لنا من كل ضيق مخرجا.